مساء الخير. شلونك؟ صباحو. صباحو. ممكن. وين غيرك؟ شو عم تعمل؟ فرجيني غيرك. لك الله يكفر مرة فرجيكي، والله العظيم الفضيحة يعني عيب. ممكن كلمة على اليمين بعد إذنك. كبرك يا خالة. في مجال هيك آخذ من وقتك دقيقة لا تعرفي قبل ما نحكي بعد إذنك بلكي نتفاهم. Okay, Pech für Sie. Sie ist Schrott. Reißen Sie in die Mülltonne rein. والله الله يعطيك العافية، في عندك 15 موبايل. حبي يا حبيبي شلونك؟ شلونك؟ قام زادت التبولة، شو عملت فيها؟ تركتها هون، حطت لكل واحد بالصحن شوية. لعن أبوه من نفذ الشغلة. هاي يابا. هاي يابا، شلونك يابا؟ شلونك؟ شلون أمريكا معك؟ إيه شلونك أنت كمان؟ حالك أحوالك زينة؟ دخيل على عيون، وينك أنت؟ تعالي هون لنحكي شوي بعد إذنك. صغيرة كمان. قديش عمرك عمو؟ عمو قديش عمرك عمو؟ فتوح شلونك؟ مرحبا. ممكن ناخذ نعطي شوي هيك على الجمال. تحياتي، شلونك؟ بعد إذنك يعني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. علي حجة، شلونك؟ كيفك؟ حالك؟ أحوالك؟ ممكن سؤال بعد إذنك؟ أحلى الشباب والله. خيو مشاركة بكن أو بكمرك يوجدوكن. شكرا موقع. صباح الخير. هاي. هاي هاي حبيبي، شلونك؟ كيفك؟ شو حالك؟ أحوالك؟ أخوانك؟ زينة؟ لك هلا أنت رجال وعامل حالك بنت، يخرب بيت الشغلة معك. صباح الخير. ليش عم تقولي حقير؟ شو قلتي؟ أهلا وسهلا، شلونك أنت؟ أنت من وين حضرتك؟ أهلا وسهلا فيك. شلون كورونا معك؟ كورونا شلونها معك؟ يا ودي ما تسقسينيش عليها، أنا صرت مريضة نفسيا. لا كورونا كذبة، لا في كورونا ولا في شيء، بيكذبوا كلهم هدول تجار اقتصاديا هيك بيعملوا بلبلة. ما في كورونا على مسؤوليتي، ما في. انت بتعرفي حدا صاير معه كورونا؟ لا ما بعرف. انا كمان ما بعرف. طيب مين بيعرف؟ بيقولوا في كورونا. طيب وين هي؟ هي موجودة بس على الواقع ما في، الله وكيلك. بأكد لك مليون بالمية ما في كورونا، كذب اللي بيقول لك في كورونا، كذب. ان شاء الله تكون هكا. والله ما في كورونا، هو كذب بالكذب. هيك بيقولوا كورونا. طيب كورونا وين موجودة؟ وينها؟ مين صار معه كورونا؟ اللي بنعرفه ما صار معه كورونا. هلا نحن شعب شرق الأوسط اجينا على أوروبا، لك بالشهر واحد بيغسل ايده مرة، بالشهرين مرة بيغسل ايده، بثلاث اشهر مرة بيغسل ايده مثلا. نحن ما صار معنا كورونا. الاوروبيين اللي بيمشوا بالمحارم معترة بالشارع هن صار معهم. نحن اللاجئين بنقول الالمانيين صار معهم. اسمعي، اللاجئين بيقولوا المان صار معهم، والالمان بيقولوا لاجئين صاير معهم. عرفتي كيف؟ وهيك بكل مكان بيقولوا في بالشام، بيسأل شام ما في، بيقولوا في برلين، بيسأل برلين ما في. شو وين في طيب؟ يعني ليش واحد بنعرفه انه صاير معه كورونا ما في؟ عرفتي كيف؟ انت قديش صار لك بفرنسا؟ 5 سنين. ايوه انا والله شي 3 سنين بالمانيا. عنا صار حرب وهيك هربنا جينا لهون. شلون؟ نحن كمان بحجر صحي، هذا حجر صحي، فتنا على الأوزون لنشوف ايش في ايش ما في. انت كم عمرك؟ متجوزة حضرتك ولا لسه ما تجوزت؟ لا مش متزوجة الله يرحمها. لا ما متزوجة، ما عندي حق الزواج، ما عندي حتى حق في حتى شيء. طيب شو رأيك تجي تتجوزيني؟ أنا ما يعني والله واحد العروض تاع الزواج في هذا الوقت. عن جد عم بحكي، ما عم بمزح. إذا بتحسني تجي على ألمانيا. أنا كنت متجوز ثلاث أربع مرات، بطلت أتزوج. من جديد بدي أتجوز، ما عم لاقي وحدة. هلا هلا سؤال، أنت عندك حبيب ولا؟ لا لا ما عنديش حبيب. صديق ما عندك كمان؟ أصدقاء عندي شوية أصدقاء، بصح حبيب ما عنديش. أيوة. قلت لك ما عنديش نزار. أصدقائك من وين؟ مثلا عندك أصدقاء من وين؟ من الجزائر، من سوريا، من فرنسا؟ شباب عم بحكي. عندي أصدقاء سوريين، أصدقاء سوريين هايلين. عندي بزاف أصدقاء سوريين. أنت شو دارسة؟ أنا درست آداب مواد أجنبية، درستها في الجزائر. أيوة. إيه منيح كويس. إيه والله أنا ماني دارس، رحت على المدرسة شهرين. رحت شهرين على المدرسة بس، بعدين ما عرفت شيء، ما فهمت شيء. أنا كردي، رحت على مدرسة عربية، لهيك ما كنت بتعلم بسرعة. إيه أنت كردي؟ إيه كردي. أنت إيش بتعرفي عن هيك؟ أنا كردي فقير والله. ما نعرف. إيه نحسب. إيه ما نعرفش. أنت شو بتعرفي عن الأكراد مثلا؟ أكراد من وين بتعرفيهم كذا؟ هيك بتعرفي عنهم؟ اللي أكراد هما دم العراق. شلون؟ دم العراق. لا أنا من سوريا، أنا كردي سوري. كردي سوري. ايوه والله انت حلوة، شغلتي الضوء طلعتي غير شكل. هلا يخرب بيت الشغلة. والله ماني شعلت الضوء. مين شغل ضوء؟ ماني شعلت الضوء. لكن مين شغل ضوء؟ أمي دخلت شعلت الضوء. ايوه الله يخلي لك أمي، خلي لك علي. انت هلا بهذا البرنامج مثلا شو بدك؟ على شو عم تدوري مثلا؟ بس هيك تسلية ولا في شيء معين عم تدوري عليه؟ والله ماني نحوس على والو. شلون؟ ما نحوس على والو. ما فهمت عليك. هكا نهضر مع الناس. يعني ما في سبب. نشوف عادي. ما في سبب والله، ما حتى سبب. طيب شو رأيك تبعتي لي إضافة ونكون أصدقاء أنا كمان؟ يعني تضيفيني لعند أصدقائك. هيك. هلا هيك بعتي لي إضافة منيح. أنا هالبرنامج صار لي 4 5 أيام فيه. إيه عم دور على عالم وكذا، بدي حدا يدعمني يعمل لي like وكذا، ما عم بلاقي. إيه هاي كمان عملت لك like، تكرم عينك. يا هلا يا هلا. أنت شو اسمك؟ الله يسلمك. الله يسلمك ويخليك. أنت شو اسمك؟ نيليا. شو؟ نيليا. نيليا. عاشت الأسامي نيليا. الله يخليك والله. إيه. الله يسلمك ويخليك ويحميك يا رب. أنا أقول لك bonne nuit، أنا راح نرقد. شلون؟ نحكي بكرة. أنا أقول لك تصبح على خير. هي عندي ساعتين، أنا في نفس الوقت. okay ما في مشكلة، براحتك براحتك. الله يخليك. نحكي بكرة. bye. Okay bye حبيبي، bye bye. شباب اللي موجودين هون بعد إذنكم اعملوا هذا ال like واعملوا مشاركة بعد إذنك، ناقصني 20 مشاركة، يعني 20 واحد يعمل مشاركة بتصير أموري تمام. عرفت شلون؟ بعد إذنكم طبعا، من بعد إذنكم اعمل مشاركة واعمل like. هذا ال like هيك في 50 واحد، يعني في واحد عمل like طلع 50، أنت تعمل like مثلا بيطلع 10. عرفت علي شلون؟ إذا بتحسن بعد إذنك. هذا الشغلة بيني وبينكم، ما تقولوا لحدا، بالسر يعني، عرفت شلون؟ وبدي اتسلى هيك. 3 سنين فتحت بث مباشر على فيسبوك. لك وين انت؟ اضغط على مشاركة، في عندك مشاركة، وين ما بدك شارك، انا بعرف وين بدك تشارك، على فيسبوك، على واتساب، على وين ما بدك شارك، انا بعرف. اعمل له هيك، هذا في صندوق على جوات هيك، صندوق من جوا، اعمل هيك، هذا شو اسمه، عرفت علي شلون؟ ايه بدي ادق لهذا على واتساب، قول له ليش ما اجيت حسو؟ بنشوف ليش ما اجى. على اساس حسو يجي وما اجى. Milet, ez ji we re bêjim binêrin dermanî korona çi ye. Hebek dide sîr, dilopek dide ji avê gîr, fisê kopekê pîr, mitî melemokê, fisê şemamokê. متي ملموكة وشماموكة شو؟ بس لا تقلع هذا شوي. حسو، حسو بلكي موجود هون معنا كمان، شو موجود ولا لا؟ تلي دريني بس دريني. إذا بس برينا بس 15 جر بشينا دوي وعجوب كبريكش تو كي بعد سنة دوي لسه عجوب كدرونك. يلا تمام. من بعد إذنكم طبعا هيك طلب أخوي فرنسي إيطالي، نشوف هيك هيك. أيوة إذا في مرة تيجي قلت فكرنا نبي ما بشوتنا بشرف بس برين حيسدو حيشتي إذا فرد من دودي بس نجيش كي طبعا قسمة كون يدخل نبي ما بشوتنا أجي إذا فما قبلك بس كي إذا قبلك رويت هو قبل جونا ترى قبلك النبي يعني إذا بقولهم كلهم بعد مثلك جونا ترى قبلك وين سكروا يحسوا فورا هيك ما بقبلهم. إيه. بعد إذا نكون عملوا لايك هذا الصندوق مجاني، لا تقولوا لحدا، عم بطلب منكم شغلة خفيفة. إيه. Hallo, wie geht's? How are you? Hello hello. يلعن ابو ترين ترينك، شلونك انت؟ تعال هون. واحد اكيد كل شيء بده يكون مفتوح. صباح الخير. يعني انا بدي احط تليفوني قدامك انا. يلعن تليفون تليفوني. هلا ابو عبدو، شلونك؟ Hello. Hello. Wie geht's? Sağ olsun, sağ olsun abi. Sen nasılsın? فكرني تركي راح. صباح الخير يا جماعة الخير. ممكن سؤال عن موشي هيك بيني وبينك. لعن ابو حلب، شلونك؟ شلونك؟ شلون بريطانيا معك؟ شلون كورونا؟ بس هيك طمنينا، بتعرفي حدا؟ بتعرفي حدا صاير معه كورونا او لا؟ عن جد. I don't understand what you're saying. خيو تركي ما بعرف، أنا بعرف شوي، كلمتين 3 4 10. يا الله بسم الله. يا الله بسم الله. Okay. ياك تركيا فرنسي إيطالي نسو. صباح الخير لندن، United لندن، فرنسا ولندن ما بقدر. صباح الخير يا شباب، شلونكم؟ لك شو هالجسم اللي يخرب بيت الشغلة معكم؟ علي سلامة، ممكن سؤال فني وجه محترم؟ صباح الخير صبوحة، شلونك؟ إيه كيفك انت؟ شو اخبارك؟ حالك، احوالك، مدنية، عسكرية؟ بدنا نشوف. مرحبا الشباب، الشباب الحر هذول كلهم. لك كيفك يا حلو؟ لك يا لطيف على الشغل. انت شغل وين عم تضحك؟ بنضحك كمان، معلش. شلونها فرنسا وحالك، احوالك فرنسا؟ ان شاء الله منيحة. هلا بدي اسألك سؤال بعد اذنك اذا ممكن يعني. في مجال؟ في حدا صاير معه كورونا عندك؟ ايه رورو، شلونك رورو؟ كيف؟ في مجال اسألك سؤال؟ بتعرفي حدا صاير معه كورونا ولا؟ لا والله ما بعرف. طيب وأنا كمان ما بعرف مين اللي صاير معه، عم بيقولوا مقاطعتنا والله في. ما بعرف يا عمو، كلهم كذابين أصلا. والله أنا هيك عم بقول، يعني كمان بقول إنه كذب، ما في كورونا وأنا ما بصدق. كذب كذب. سمعت حدا من قرايبينك، حدا من رفقاتك، حدا بتعرفه صار معه؟ لا والله خيو ما بعرف أنا أي بصدق. خلص لا هيك. أنا كمان هيك بقول، أنا كمان هيك بقول، يعني من أسبوع أنا بقول من وين كورونا. أنت يا عمو؟ ها؟ وين أنت؟ أنا موجود بألمانيا، مقاطعة شمال راين. من وين؟ أنا من كوباني. من كوباني. سرجافا. جافيت. أنت من وين؟ أنا من عفرين. أهلا وسهلا، أنت وعفرين، تحياتي لك من عفرين. إيه يعني كرمانجي زوني؟ إيه. أيوه بالكدرة ألمانيا. هانوفر. ها؟ هانوفر. هانوفر؟ هانوفر. أيوه عمري تشان سال؟ 21. 21. عمري دريج بيرافي. انت نو خوني نو توني سوريتي تا نو خوني تشتاق نو خوني بوترش. چرا رش؟ كاميرا پشتی. ها انت می‌کنی کامرا بکی استا ببینم نو کی تو می‌دونی اشتا ببینم خود. ها؟ ها؟ چرا؟ برچه؟ يسعد لي الصباح الصدر المربرب هيك، يعني ما بعرف شلون بدي اقول لك امدحك، والله ما بعرف. صباحو. سؤال، انت بتعرفين ولا؟ انت بتعرفين او لا؟ ألي بتعرفيني؟ ألي في معرفة بيني وبينك، يعني كنت شايفتيني قبل هلا أو لا؟ لا. نعم. أنت من وين حضرتك؟ مو من سوريا؟ هلا ليش ما بتحكي الصوت يعني مشان يا حمص؟ أهلا وسهلا فيك وكل حمص، تحياتي لأهل حمص. بدي أسألك سؤال، ممكن؟ سؤال يعني شو رأيك بحرب اللي صايرة بسوريا؟ هذا الحرب راح ينتهي ولا ما راح ينتهي برأيك؟ سؤال سياسي شوي، مو كتير شوي. خلينا ندخل خلينا نشوف شو بده يصير. أتمنى تحكي صوت بعد إذنك، يعني إذا كنت شاب مو مشكلة، يعني كمان عادي ما في مشكلة. شو بالحرام؟ من طرفين. ايه والله نعم من طرف. طيب انت هيك روحيا مؤيد لاي طرف مثلا؟ ما بدك يخلص حرب، بدك يخلص حرب، شو هو الفكرة لحتى نجيبها مشان يخلص حرب بسوريا مثلا؟ برأيك، برأيك. يابا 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 حبيبي يابا. راح يسمع برأيي. انت شاب ولا بنت؟ بيني وبينك ما بقول حدا. هاي معلومات سرية وخطيرة وخاصة. طيب ليش ما بتحكي صوت؟ الله يخليك لأهلك ويحميك من كل شر. فيك تفرجيني ايدك شوي، بدي احكي لك شغله اذا كنتي بنت عن جد، موضوع خاص بحكي لك اياه، عجبك عجبك، ما عجبك ما عجبك. عرفت شلون؟ وإذا فيك يعني لا فرجيني ايدك شغله، تأكد انك بنت، بحكي لك الموضوع. إذا ما بجوز تكون شاب يعني بعدين تضحك علي تقولي ولا إذا بدك، ما بدك كمان بلا، يعني ما فيني أجبرك على شيء. بس تأكد من شخصيتك بخبري، إذا ما تأكدت ما فيني خبرك، يعني إذا خبرتك مشكلة، إذا أنت طلعتي مو بنت. يابا يابا ياب حبيبي ياب، يا عمري تاني يا حبيبي زمان، ما قلنا بعده كان كله كلام. إيميلي صباح الخير، في مجال أسألك سؤال؟ والله الحمد لله عايشين لسه. بدي أسألك عن كورونا، بتعرفي حدا صاير معه كورونا ولا لا؟ ايه بعرف واحد. ليش بعرف عنه؟ شلون؟ ايه بعرف واحد عنده كورونا. ايوه، مين من وين هو؟ شفتيه يعني بتعرفيه شخصيا او بس سمعتي من حدا؟ صباح الخير. صباح الخير. شلونك، كيفك، كيف الصحة؟ الحمد لله بخير. اللهم اجعل كل يوم خير يا رب، قول يومين. آمين. إيه، في مجال هيك نتعرف على بعض انا وانت نكون اصدقاء، اذا في مجال. ايه بضيفك هلا ونتكلم بعدين لانه حنام. ايوه رح تنام، امتى رح تفيقي من النوم يعني مشان نكون بصورة يعني؟ بكرة ان شاء الله. الو ساعة؟ يعني مع الوحدة اثنين. واحدة اثنين. طيب ممكن اشوفك هلا شوي هيك لمحة يعني هيك شيء بسيط مشان اخذ عنك لا صورة؟ لا لا يعني بتعرفي ما بطلع. بيني وبينك يعني ما راح اقول لحدا. ما بطلع كاميرا. بعرف ما بتطلعي كاميرا، ما بقول لك اطلعي كاميرا، بس هيك شوفك لمحة صغيرة مشان صور لك صورة بعقلي فكر فيك يعني بتعرفي. ايه لا لا. ليش؟ قديش عمرك انت؟ انا محجبة ما بطلع. إيه، انت قديش عمرك يا محجبة؟ 22. حضرتك متجوزة أو عزبة ومطلقة؟ كيف شو وضعك المدني العسكري؟ لا لا عزبة. عزبة. وانت قد إيه عمرك؟ والله أنا عمري شي 44 سنة. إيه مزوج ولا مطلق؟ والله بدك تقولي متزوج، أرمل، مطلق، اللي بدك إياه سمي. عرفتي كيف؟ أنا هلا حاليا ما عندي حدا، مطرود مغضوب الوالدين الله وكيلك، هيك عايش لحالي. عندك أولاد؟ لا لا تذكريني بأولاد، الله يرضى عليك، خلينا هيك عم نحكي هلا. قديش عمرك انت؟ أولاد ولا لا؟ قلتي لي قديش عمرك؟ 22. 22 العمر كله. تقبلي تتجوزي واحد مثلي اصلا ما عنده شيء، يعني شيء كيف ما عنده، فقير، كردي فقير، انا كردي، عرفت شلون؟ إيه. لا ما بقدر لانه انت اصلا مزوج. لا ولا مو متجوز. قبلي. إيه متجوز، كنت لا متجوز. مطلق يعني. مطلق أرمل، اثنيناتهم ثلاثة أربعة مع بعض. طيب انزلي على الدرة، ما بصير درة يعني، ما بناقصك شيء يعني. ايه. خلاص ان شاء الله نسكننا ان شاء الله بعدين. هلا خليني اشوفك. انت ما بدك بنت يعني بالمغرب ولا شيء؟ لك هلا كلنا بشر، شو مغرب شو امريكا شو فرنسا، كلنا بشر، شو بدك؟ خلاص نتكلم بعدين. ماشي بنحكي بعدين براحتك. صباح الخير، باي باي. عندي من أهله. هلا أنت حلوة ولا وسط؟ مثلي حلوة ولا أبشع مني ولا أحسن مني؟ بصراحة. نتكلم بكرة لأنه بدي أنام والله. ماشي يا حبيبي، على راسي، تحياتي. تصبحين على خير يا رب. تلاقي خير يا على الشيخ. صباح الخير، في مجال هيك نحكي شوي بعد إذنك؟ سؤال. أنت بدك ليش هربتي؟ هلا بدي أسألك سؤال، ليش العالم بتجي بأول ما بتشوفني بتخاف كأني تهرب؟ أنت خفتي مني علاش شيء؟ بتخاف؟ علاش ما هاني قال؟ يعني بعرف، لك والله بعرف، ما بعرف، أول ما بتشوفني بتهرب، أول ما بتشوفني بتهرب. إيه أنت من وين حضرتك؟ من تونس. أهلا وسهلا فيك، حضرتك وين هلا؟ بتونس موجودة؟ ليه تو فرنسا. أيوه فرنسا موجودة. أيوه قديش عمرك أنت؟ 19. العمر كله يا رب. الله يخليك، إيه تعيشي وتتهني يا رب، هيك تكوني مبسوطة كل عمرك، تضحكي هيك على طول. عايشك. الله يخليك يا رب، شكرا. علاش تشوف غادي؟ مو بشوف غادي، أنا عيوني بيوجعوني، طلع هيك على الوجه هذا هيك مباشرة بيوجعني، أنا بشوف هيك، عرفت شلون؟ إيه. أنت دارسة بتشتغلي شو وضعك المدني الصحي العسكري؟ ما زلت ندرس. بتدرسي؟ شو بتدرسي؟ شو بتدرسي؟ صباح الخير. فكرت هيك فكرة بدي أكلها أو شيء، والله ما راح أعمل لك شيء، لا حمام سباحة ولا حمام شمسي. صباح الخير. والله عم بعمل استفتاء، عم دور إذا حدا صاير معه كورونا ولا، لأنه عندي دواء كورونا. دواء الكورونا شو هو بالضبط؟ تطلعي على جبل مكان بعيد، تعيشي هنيك يومين بتطيبي فورا. ما شاء الله. عن جد عم بحكي، يعني مكان بقى ارتفاع عن البحر شيء. صباح الخير، في مجال أسألك سؤال صغير بعد إذنك؟ ممكن؟ وأنا مريشة مبسوطة، مو مثلي هيك. والله كبير هالشيء هذا بلا شيء. كبير على الأشياء هاي، إي والله كبيرة، مين قال لك صغير؟ صباح الخير، في مجال نحكي شوي بعد إذنك؟ ممكن سؤال؟ لا قديش عمرك؟ عمري 44 وشهرين ناقص يومين. انت ما عمرك 44. 45. لا كذب. كذب 60. ايه مبين. ايه okay. طيب انت بتعرفي حدا صاير معه كورونا ولا؟ كيفك؟ في مجال اخذ من وقتك دقيقة، بس لا تقولي لحدا بيني وبينك. انت بتعرفي حدا صاير معه كورونا ولا؟ انا كمان ما بعرف حدا. طيب مين اللي صاير معه كورونا؟ هلا انت الصناعة فرنسية ولا ايطاليا؟ ليش هيك حلوة كتير؟ عن جد انت شغل وين؟ انت من وين؟ شو؟ انت من وين؟ من؟ ما عم بسمعك. لازم قرب هذا هيك لأنه عم شوف هيك لازم في شي أمريكي. صباح الخير، ممكن دقيقة من وقتك؟ هلو. هلو هلو حبيبي، ممكن سؤالك؟ هلو. هلو هلو، ممكن سؤال؟ ممكن أسألك سؤال؟ طيب ممكن ما في حدا عندك يضب لك بشي كيس زبالة؟ يعني ما عم تطالع حالك، عم تطالع اللي حواليك، ليش هيك؟ صباح الخير. صباح الخير. نعم. شلونك ابو حلب؟ ممكن نحكي شوي مع اذنك؟ ممكن سؤال بعد اذنك؟ روح اقرا قرآن وصلي أحسن لك. دقيقة دقيقة، لك مشكلة، أنا ما بعرف أقرأ، هاي المشكلة. الله وكيلك، مو تفكرين عم بمزح، أنا كردي، أنا كردي، لك أنا كردي فقير، كيف بدي أتعلم؟ بالزور تعلمت عربي، كيف بدي أتعلم أقرأ قرآن؟ عندك خبايين بتياب كرد الأكراد، اتعلم مثل ما تعلمت على آزاد تعلم على القرآن. ليش مخبيين بتيابنا يعني بعد إذنك؟ هيك ممكن يعني قوايا من تحت لتحت. قوايا من تحت لتحت. هلا سويت لك شي مشكلة يعني؟ لا. أنت من وين حضرتك؟ أصلا ما حدا فقير غيرنا. أنت من وين؟ بدنا نعرف أنت فقيرة ولا لا؟ إيه. شلون؟ الله عليكي. شو هاد؟ هون ما فهمت شو هاد. ألو. شلونك؟ شو بالناقص؟ شو هو؟ يلعن ابو ابو تريد. في مجال احكي معك دقيقة؟ في مجال اسألك سؤال؟ الله يزيد فضلك ويخليك. بتعرفي حدا صاير معه كورونا؟ مين؟ يعني رفقاتك، قرايبينك، ولا بس سمعانة من حدا انه صار في كورونا؟ صديقتي صار بيها. صديقتك وينها؟ صديقتي بالسويد. يعني انت شفتي بعينك انه صار معها كورونا ولا بس حكي؟ شو؟ انت شفتي بعينك انه هي صديقتك صاير معها كورونا ولا بس سمعتي من حدا؟ لا أنا شفت بعيني وأخذوها المستشفى. ايوه، الله يشفيها. آمين. انت من وين حضرتك؟ العراق. اهلا وسهلا فيك ويا هلا طيب بالعراق. ليش سألت عن كورونا؟ لا انا لانه ما بعرف حدا صاير معه كورونا، في عندي عالم كثير بعرفهم بسألهم في كورونا عندكم بيقولوا لا، هيك. عرفت شلون؟ اي والله لهيك عم اسأل. في مجال اسألك سؤال ثاني؟ قديش عمرك حضرتك؟ قد كنت طيبة؟ ها؟ مش قد كنت طيبة عمر؟ بنتك عمرها حوالي 25. قربت. إيه، قديش عمرك انت؟ أنا عمري 23. العمر كله يا رب. انت هون عم تدوري مثلا على صديق، على حبيب، على شو تدوري؟ إذا في مجال تقولي، ما في مجال لا تقولي. يعني تعرف وضع حجر صحي وكذا. إيه. أنا والله عم دور على وحدة تكون صديقتي حبيبتي، عرفتي كيف؟ إيه. بلاقي ولا ما بلاقي برأيك؟ تتزوج؟ لا ولا. أنا سيجارة. أنت تدخني ولا ما تدخني؟ لا ما أدخن. ليش ما تدخني؟ ما شغل نفسي. عم بقول يعني أنت ما تعلمتي على الدخان بالمرة؟ لا أبد ما جربت. شو رأيك تكوني صديقتي؟ شلونك يا نوف؟ يا نوف، يا نوف نوف. على آخر عمره. على آخر عمره عم يدور على وحدة. أيوة بدي واحد مثلا. أنت شو بدك؟ شو لازمك أنت؟ لنشوف بلكي بنشبه بعض. ممكن سؤال؟ في مجال أسألك سؤال؟ بدك إيش؟ بسألك سؤال. إيه اسألني. الله يجزيك فضلك ويخليك يا الله رب. يرحمه الحاج. إيه. بتعرفي حدا صاير معه كورونا ولا؟ ايش بدك؟ ايه؟ بتعرفي حدا صاير معه كورونا؟ الكورونا ايه؟ معي انا. معك انت كورونا؟ ما انت روح الكورونا، مو بس كورونا بده يصير معك، انت روحه. لا قد مانك حلوة تسحبي كورونا صح. والله. إيه، بدي اسألك سؤال، لا تقول لحدا كمان. الو. هلا بدي اسألك سؤال، بصير اسألك سؤال ولا لا؟ أنا الفقير بدي أسألك سؤال. ألو. هلا بدي أسألك سؤال، بصير ولا ما بصير؟ ألو. ألو. توقف الحديث، توقف الكاميرا، توقف وعلى الشباب ولا ايوه. فتت لهون عمل هذا الجواب هذا مجاني، نشوف شو بصير بعدين. هاي ما بتعمل لي جواب كمان. سونقاك جان تيازوني وسونقا ليغا مجوني عنجو عنجو. الو. صباح الخير. ايه ايه ختي رجل، هلا بدي اسألك سؤال. لك ليش عم تغلطي؟ ليش عرصة طيب؟ عم دور على وحدة ترقص لي شوي قبل ما انام، حرام من اللي حولي. ايه شلون هيك؟ بدك تسبيني؟ معلش سبيني، الله يسامحك. الو، في مجال نحكي شوي هيك سؤال خاص؟ في مجال احكي معك شوي؟ مرحبا. مرحبا، اهلا وسهلا فيك. من وين حضرتك؟ أنا من المغرب. تحياتي لك وللمغرب كلها ويا هلا. انت قديش عمرك؟ 28. تقبلي تكوني صديقتي هيك؟ نعم. تقبلي تكوني صديقتي، نتعرف على بعض، نحكي مع بعض؟ طبعا. الله يسلمك، ابعتيلي إضافة طيب. okay. okay يا حبيبي، هلا انت وين موجودة؟ أنا بأسطنبول. اسطنبول؟ هلا اسطنبول ما بعرفه، أنا قريب من دورتموند. كيفك؟ الله يخلي لك إياها. كيفك؟ بابا. الله يخلي لك بابا. ممكن سؤال فني هيك بوجه محترم؟ لك انت الحلوة، وين انا حلو؟ لك شو هالشفايف اللي عندك؟ بتقولي قالب هذا، قالب قاطي مو هيك. يخرب بيت الشغلة. انت من وين؟ شو ايه؟ بيتك شو جابك؟ انت من وين؟ انت من وين؟ كيفك يا حلو؟ اهلين يا حلو، انت من وين يا حلوة؟ أبوي فلسطيني وأمي ألمانية. أبوك فلسطيني وأمك ألمانية. هلا هزار بتصيري فرنسية، يخرب بيت هزار، واللي سوى هزار، واللي جابني على هزار كمان. انت كيفك؟ صباح الخير، ممكن دقيقة من وقتك بعد إذنك؟ دقيقة بس. إن شاء الله. يا. بالسابع انا. لك يا برني رح جاوب انا. لا شعوب مش عاوزة. شباب انتوا لا عم تعملوا هالجواب، لا عم تعملوا شيء. صباح الخير، كيفك؟ شلونك؟ مرحبا يا هلا حبيبي. في مجال اسألك سؤال بيني وبينك، لا تقول لحدا. ها؟ في مجال اسألك سؤال؟ ممكن اسألك سؤال؟ ممكن اسألك سؤال؟ انت بتعرفي حدا صاير معه كورونا؟ انت بتعرفي حدا صاير معه كورونا؟ لا. من وين حضرتك؟ بس سؤال والله، لأنه بيقولوا في كورونا، أنا بسأل حد بيقول ما بعرف حدا، بسأل حد بيقول ما بعرف حدا، بسأل حد. عرفتي كيف؟ هيك والله صرنا مجنونين من الكورونا. تفضلي اسألي 10 أسئلة يعني ورا بعض، معلش. حضرتك سوري؟ إيه والله. حكينا مع واحد من شوي قال ما ضحكت عنزي على. قالت شو؟ ها؟ قالت شو؟ عنزي ضحكت عنزي على باب مسلخها وما بعرف شو. هذا يعني وقت مسلخ، وقت العنزة بياخدوها على المسلخ ليذبحوها. الله ياخده إن شاء الله. إيه، أنت مو من سوريا يعني؟ لا مغرب. مغرب؟ عم تحكي لهجة سورية؟ تعلمتها بس. قديش عمرك أنت؟ 25. العمر كله يا رب. أنت وين أنت وين بألمانيا؟ ليش عم تسأل على كورونا؟ والله هيك بسمع بالكورونا من أسبوع، أنا بقول كورونا كذبة. عرفتي كيف؟ والله ما بعرف. هلا ماني شايفك أنا، ليش ما عم تفتح الكاميرا نشوفك هيك عادي؟ في مجال شوفك، خلينا نشوفها. أهلا يا حبيبي، في مجال تبعتي لي إضافة؟ قديش عمرك؟ أنا عمري شي 44 سنة. أنت قديش عمرك؟ يا عزوان. ليش عيب طيب؟ ممكن. ليش عيب؟ ممكن أعرف ليش عيب؟ يشوف يعني جده ما عنده إحساس، يعني ما عنده هيك رغبة، ما عنده شيء. إيه والله أنا مو عربي، اسمعي، أنا مو عربي، ما بعرف أحكي عربي كويس. كيفك ليلى؟ مو اسمك ليلى؟ ولا أنا غلطان؟ في مجال سؤال صغير بسألك؟ والله أدور على وحدة ترقص لي شوي يا عم. ترقص لك؟ إيه، بتعرفي ترقصي؟ هو أنت بتهزر ولا إيه؟ طلبك مش هنا. لا، ما بتهزرش يعني، بحكي جد. مراتك فين؟ مراتي ما أعرفش، ما عنديش مرات، بدور على مراتي. الله. إيه. أنت متجوزة ولا لا؟ بتقول إيه؟ أنت متجوزة؟ لا. أنت عازبة؟ آه. أيوه. صباح الخير. من شوي طلعنا لبعض، مو هيك؟ حكيت معك. في مجال أحكي معك شوي؟ في مجال أحكي معك شوي؟ صباح الخير. في مجال نحكي شوي بعد إذنك؟ ممكن نحكي معك شوي بعد إذنك، واللي بدك إياه بعطيك، أي شي بدك، مصروفك كله بتاخدي مني.